السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم غنديروا غدا خفيف ظريف. عندي les pâtes، عندي هاد الشكل هذا ديال les pâtes، عندي الدجاج، الزعتر، شوية الملح، زيت البلديه، عندي la crème fraîche، جوج ديال البيضات، عندي ال fromage، داكشي على حساب اللي عندكم نتوما. دابا غادي ندير باستا، les pâtes. طيب، غدا خفيف ظريف. وهنا موجده مقلة غادي ندير فيها الدجاج. صافي، غادي نبدا نقطع الدجاج كي غاسلاه، نقطعو شرائح. بسم الله، بهذا الشكل هذا. بعد ما قطع الدجاج على هذا الشكل هذا، غادي ندير شوية ديال الملح وندير البزار ندير شوية ديال الزيت البلدية في المقله. في المقله، وغنديرو يتشحر بهذا الشكل هذا. غادي ندير البيض. بسم الله. ومن بعد غادي ندير ال crème fraîche بهذا الشكل. صافي، شوية ديال الملح. شوية ديال الروزماري. والزعتر. الزعتر. صافي، غنخليه على جنب. هنا غادي ندير شوية ديال زيت العود بالشكل هذا، غادي ندير الدجاج ديالي بالشكل هذا. غادي ندير les pâtes. بسم الله. يعني كلشي غتخلطي تما ياك؟ غنخلط كلشي. يعني داكشي فيه بيه. راه قلت لكم كما كيقولوا salva cena، salva pranzo، ولا يعني شي ما كانش عندك موجده للغدا هادي انا هنا خلطت les pâtes لان ما عنديش بزاف من هاد الشكل. يعني درتي هذا. من هادي ومن هادي. آه. OK، تقدر تجيب اي les pâtes. جيب اي les pâtes. صافي، المهم كتجي زوينة بعدا، الوليدات راه غادي يتسطاو عليها. صافي، على هاد الشكل هذا دابا كنخلط. على هاد الشكل هذا غادي نزيد فيه، غادي ندير هاد الخليط ديالي اللي درت. بسم الله، من فوق. ماشي، غادي نزيد نخلط وغادي ندخلها للفران تكمل الطياب ديالها. بلاتي، بقاو معايا تشوفوا. بلاتي، غادي نزيد شوية ديال الزعتر. صافي، وغندير لها شوية الفرماج. غتدخلي الفران. اي فرماج عندكم. صافي، وغندخلها للفران، يعني ساهله ما فيهاش بزاف ديال. صافي، ونتلاقاو ملي توجد. ديالي ملي خرجت من الفران كتجي بحال هذا الشكل هذا، كتجي زوينة بزاف. نتمنىكم تجربوها، كتجي زوينة وبنينه. السلام عليكم.